وهلو يا حلوات، شلونكم؟ شخباركم؟ يا رب تكونون بخير وصحة وعافية. وانتم تشوفون فيديو اليوم يا بنات. اليوم شنو الغداء؟ الغداء دولمة اليوم. ايش قال لك؟ قاعد يقول تعال وياي. لا لا، ابكي عليك، اقعد، لا تروح. ايه. اي، يلا خلينا نحضر الغداء. ايش راح اسوي لك؟ بس ماما، ما قلت انا بابا ما عندنا فلوس، بابا ما يعطيك. اي، شوفوا بنات شنو غدانا اليوم. اليوم الغداء دولمة، شوفوا. بابا واقف بالبيتنا ماما. الحشوة هم صف جهزتها. بيتنا. ماما، غير دا ياخذ مال العالم. ماما، قاعد يروح صف بيتنا. حمودي. ها. روح بالهول اقعد، يلا. ماما، بس ابو زبالة صف بيتنا. اي عادي، شنو يعني؟ خلوه. ايش عليك بيروح؟ هو غير عنده شغل. خلوه ماما. هاي خلوه. الحشوة، شوفوا بنات. 5 بيتنا. انا مسويتها قبل، فشنو اطلع لكم بس مقتطفات. اخلص منك. ما يدفوقني. ليش؟ اصلا انا مو اقبل. انت ما تقبل. ولا حد يدوب بيتنا. اذا باقى كاني اقبل، انطيه 1000 وياه. انت ما عندك. لا عندي، اقول له هاي ال1000 خذها الك، بس اخذ حمودي وخلصني منه. لا ماما. مو انت شالع قلبي يا حمودي. ما اشلع قلبي. لا لا. لا، ما اشلع قلبي. تشلع قلبي، صاير تشلع قلبي. يلا خلص، سامحتك، بعد ما ادزك. احبك لعد. انت تحبني لو لا؟ أحبك. لا تسوي مشاغبه بعد. لا. يلا خلاص، سامحتك لعد. هذين الجهال كلش يحبوه. خلاص، سامحنا بعض. شوفوا بنات، هيجي اخلي العضد لان الجهال كلش يحبوه، يسموه الاندومي، كلهم يتعاركون عليه من يقعدون يقول ماما الاندومي. هاي الاندومي، انا سويت دولمة لحموتي. جخ. كلها لي. كله الك، الجدر ابد ما ياكل احد وياك. مالي لولو تاكل. اه. ايه. لعد تبقى جائعة. ماما. وهيك يا بنات دولمتنا صارت جاهزة. شو نسوي؟ نخليها على نار كلش ناصية إلى أن تطلع المي مالتها كليته. هسه البصل يذب مي، والسلق والفلفل وكل شي بيها راح يذب مي، السوائل مالتها كلها تطلع. بعدين شو اسوي؟ اعلي النار، تنشف السوائل، ارجع انصي النار، تهدر وتاكلوها بمليون عافية. وهيك يا جميلاتي دولمتنا صارت جاهزة. شوفوا السوائل اللي بيها، وبمعنى اني ما خليت قطرة مي. هسه شو نسوي؟ نخلي خبزايتنا الحلوة ونقلبها وناكلها بألف عافية، وانتو اكيد سهمكم يا حلوة. ما شاء الله. بصل كده. وهسه راح حلوات نروح نتغدى، واكيد سهمكم الف الف عافية. قالت اني اليوم مجاوبة، وبما انه مجاوبة بالعلوم لازم تشتروا لي جنطة ام العربانة. حاليا شوفوا الدنيا مغرب. بنات، انا مجاوبة بالعلوم اول وحدة. اول وحدة هي مجاوبة، فالبابا قالوا خذيها اشتري لها وتعال، امتحانات ما اعرف شنو، قالوا خذيها بعد لارين رادت. هسه رايحين نشتري جنطة، اخذكم وياي اتفرج. واحنا اكيد رايحين نشتري جنطة، بس من نشوف هذا الجمال نعوفه يا بنات نعبره يصير. قلت لا، خل اشوف شكو ماكو، وهماتين اخذتكم وياي. هذا المحل بنات يكون كل شي وكلاشي اللي بشارع فلسطين، عندهم صفحة على الفيس ودائما ينشرون، وكل اشيائهم حلوة صراحة، واسعارهم هماتين حلوة. طبعا هذا القوري ردت اشتري منه، ذكرت انا عندي واحد ابيض طامته فوق، فقلت خلي ارجع وانزله. هذا القوري اللي ذكرني بالقوري مالتي. واخذنا جولة هماتين حلوة، وباوعنا شنو نازل بالسوق جديد، شنو منازل. ما اشتريت هواي اشياء، بس اشتريت فقط خواشيك شاي وخواشيك اكل، لان كنت كلش مستعجلة. اصلا انا بوقت متاخر رايحة. علاوي عنده باكر امتحان شهري، لارين عندها امتحان شهري، فشنو لازم انه اتسوق وارجع بسرعة. واحنا اصلا كنا رايحين على جنطة، بس انتم تعرفون بعد اذا نشوف هيك محلات لازم ندخل ونباوع شكو ماكو بيها. واكثر شغلة جذبتني بالمحل هي هذا السيت، ترامز وشكردانات اثنين وصينية، وسعره كان كلش حلو ب27 بس. بنات اني من عشاق الشاي واحب اخلي بالترمز يكون جاهز اروح واجي اشرب، بس هواي اشتريت ترامز وطلعن يبردن، قلت اخاف هم اخذه ويطلعن من نوع اللي يبردن الشاي، فاللي ما اخذه منه ومجربته تكتب لي بالتعليقات حتى ارجع اشتري منه. هسه لولو، ها؟ احنا هسه طبينا للسوق، شو شوي تقول ما لقينا جهاز، ملت لارين غير نمشي شوية حتى نلقى. قدايف نسائية. يلا ماماتي. تمثال المصافي. هذا السوق خاص بس بالجنط. من اشتريت؟ وهذه خانة وهذه خانة. هاي خل راح اخذها. والله حبيبي. اي ناخذ هيك لو كويس مطبوعة. okay. اكيد اكثركم تعرفون مرطبات نادية اللي تكون بشارع فلسطين. بنات البارحة افتريناها محل محل، ما لقينا جنط مدارس نهائيا، ولا صداري ولا قمصان ولا اي شيء يخص المدرسة. هواي دورت وهواي سألت، قالوا انه احنا خليناهن فترة وشلناهن. وين كنتوا انتم من اول؟ قلنا يابا هسه لارين عجبها وجينا نشتري. فايش سويت؟ جيت قلت للبابا، ولارين كانت كلش زعلانة لان ما لقينا الجنطة. رجعنا قلنا للبابا، البابا قال موجودين بالرصافي، اروح باكر اجيب لها. ها شنو؟ يا جمال لولو، عجبتك؟ لعد وين الهاي مالتها؟ شو هيك جايبها مشدودة؟ وين لعد الباقيات مالتها؟ تعالي طالعين لولو شوفن، الله يساعدك. باعوا يا بنات الأم العراقية ايش قد مجاهدة. باعوا شوفوا بين ما لارين كتبت هالإز هذا كم إز بالله؟ 1 2 3. أنا نظفت كيلوين ذرة، شوفوا حتى تشوفون لارين ايش قد سريعة. ويا جمالهم صف الأول. ها شوفي ثلج القلم خطت عليه يعني خفيف. اي تقدر تمسح. اي هاي احنا صار ساعة نلعب ونمسح، واني هالكيلوين هاي نظفتهن كلهن، ولارين كتبت هالثلاثة هاي الإز. شوفي شطورة والله شطورة. ولكم عين يا جمالهم صف الأول. يلا كملي كتبي الرابعة.